السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا النهار وهذه الوصفة هذه اللي حقيقة حتى عانيت مزيان من البرد ومن الكحبة بالأخص. درتها جربتها سبحان الله بحال رحمة الله. كنشدو كيف ما كتشوفوا معايا هنايا قبطة مليحة ديال النعناع. عندي هنايا سكينجبير طري، وعندي الحامض وكسرونه فيها امها. كنشدو داك الماء كنخليوه كيطيب حتى كيطيب، يطلع ديك الغليه ديالته كيغلي حتى كيبدا يبقبق كما كنقولوا. من بعد كنشدو داك النعناع كما هو، كنكونوا منقيينه وغاسلينه وكنديروه في هذيك الكسرونه. كيطلع الغليه ويعاود حتى كيتبدل اللون ديال الماء، كيولي اللون ديالو صفر. من بعد كنطفي عليه وكناخذ هذاك السكينجبير وكنحك منه جهد قياس واحد المعلقه تقريبا كبيره، وكنزيدها عليه وكنعاود نردو تاني كيغلي واحد شي شويه غير باش يطلق المفعول ديال داك السكينجبير. ما هو راه غير مع الماء السخون راه كيطلق. كنخليه حتى كيدفى، عاد كنعصر عليه الحامض وكنصفيه. ملي كيدفى كنصفيه عفوا في الكاس اللي غادي نشرب. ومن بعد عاد كندير هذا سميتو الحامض كنعصرو فيه وكنشربو. المهم بالنسبه اللي ما غيقدرش يشربو بحال هكاك راه ممكن انه يدير ليه يحليه سواء بالعسل او لا بالسكر، لا كامل الحريه. المهم انا راه شربته هكاك بلا ما حليته ما حتى حاجه. الليله الاولى حسيت بالراحه، نعاس في امان الله وحفظه، ما كحبتش في الليل، ما نط، ما حتى شي حاجه. النهار الاخر عاوتاني عاودتها الحمد لله 3 ايام درتها، اللهم لك الحمد، جاب الله الشفاء. واخا راه كنت خسرت الزبابل ديال الفلوس حاشاكم ديال هذا ديال السيروات اللي شريت والدواء والطبيب اللي دوزت وكل شيء، وفي حقيقه حتى حاجه ما جابت معايا نتيجه في هذه الكحبه الناشفه الا هذه الوصفه هذه ديال النعناع والسكينجبير طري والحامض. هادو راهم رحمه كاع اللي كيعاني من الكحبه الناشفه يديرها. انتما كما قلت لكم الماء كطيبوه بحال الا غتديروا في المقرشه تخرج ليه السبوله ديالو، عاد ترجعوه للكاسرونه تقدروا. وكتقبطوا ديك القبطه ديال النعناع بعد ما كتكون منقيه ومغسوله كترجعوها لهاديك الكاسرونه كتغلي. كنحيدها حتى كيتبدل الماء ديال هذا، كيولي اللون ديالو مايل للخضوره ولا للصفوره على حسب النوع ديال النعناع اللي عندكم. انا عندي هذا النوع هذا، راه ما عرفتش شنو كيقولوا ليه، لان راه كتعرفوا بان كاين نعناع انواع، كاين البروج، كاين طماريس، كاين المانتي، كاين بزاف، كاين البور، كاين بزاف، المهم انواع كثيره. انا ما كنفهمش فيهم بزاف. هانتوما كتشوفوا هذا اللي كيفهم في النعناع، هانتوما هذا النوع هذا. من بعد كنحك سكينجبير كنزيدو عاوتاني كنخليه كيغلي غير واحد الغليه ولا جوج غير باش يطلق ديك المروره ديالته. من بعد ملي كنصفيه في الكاس عاد كنزيد له الحامض. راه رحمه الله. ومازال عندي وصفه اخرى ديال الكحبه الناشفه حتى هي دابا نعاود نديرها معكم. متعنا ومتعكم الله بالصحيحه ودوامها علينا وعليكم ان شاء الله. دمتم في امان الله وحفظه. الى الملتقى في وصفه قادمه ان شاء الله.